24 حصاهم ثلاثة ديال المرات. ايوا ما قدرش احصى. ايوا يلا ودابا مادام قدر يحصي هادوك، عطينا شي احصاء رسمي درتوه للشهداء. يلا حفيد الشهداء. الياس معليش، حنا عندنا طشا، عندنا 20 شهيد، معليش. لقد وصلت الى ذلك. اشهدوا يا عرب. اسمعني، اسمع لي، اعطيني انت شهداء اللي عندك اللي حاربوا على البلاد، انت ارضك ما حررتهاش. صافي خليني نجاوبك دابا. صافي انا نجاوبك على الاولى، انا نجاوبك على الاولى، جاوبك على الاولى، جاوبك على. اشهدوا يا عرب، اشهدوا يا مسلمين، اشهدوا يا امازيغ، هذا جزائري الثاني اللي كيطلع لنا وكيقول صحة حنا ما عندناش الشهداء. انا قلت معليش فهم كيما هذا اعتراف. خليني نهضر حبيبي، خليني نهضر. هذا اعتراف لثاني جزائري وهو لا يستطيع أن يفند أكذوبة المليون ونصف المليون شاهد. أنا مشي متمكن مالك. هذا دليل على أن الشعب الجزائري والنظام الجزائري وجميع من يحكم الجزائر كانوا يكذبون عليكم يا أيها المسلمون حينما قالوا مليون ونصف المليون شهيد، فعددهم الحقيقي لا يتجاوز 1000 أو 2000. أما البقية فقصتهم وحده اخرى. انت شحال باغيها؟ انا كنقول حبيبي عندك شي دليل عرضو. انا عندك شي دليل عرضو. نعطي لك دليل، نعطي لك دليل. انت شحال راك باغيها؟ انت راك تساوم فيا، شحال راك باغيها؟ انت شحال راك باغيها هكا à peu près؟ راك تناقش فيا، شحال راك باغيها زعما يكونوا شهادة انت هكا في الميزان؟ انا ما باغيكمش تكذبوا على العرب، الكذب حرام. الكذب حرام اصاحبي، راك كتكذبوا على الناس. صح معليش، انت راك دير فيها هادو الخلايع اللي دير فيهم جزائريين متحلبين لك بهم مساكين غير مغاربة. يلا جاوب، يلا ها انت دابا، ها انت دابا مادام انا كذاب، ها انت دابا طالع، انا عاطيك المساحة فين تثبت بانني انا كذاب. يلا وريني. انا ما قلتلكش انت كذاب، انا قلت لك بلي اسيدي انا انسان اريد ان اضرب في التاريخ ديال الجزائر. تفضل جاوب، اعطيني الرقم. شوف الياس، ما تضربش في تاريخ الجزائر، تاريخ الجزائر كبير عليا وكبير عليك انت. يا ودي انت ما عندكش تاريخ اصلا اللي غنضرب فيه، ولكن انا دابا كنتحداك قدام الناس، كنقول لك انت الشهداء ديالك، انت شهداؤك من 54 ل 61 لم يتجاوز. فعانقه وصافحه وادخله مسكنك واقتسم معهم مأكلك. شبغي est-ce que نتوما دولة ولا حنا دولة اللي جبناها بالدم بالسلاح؟ انت حنا درنا هذا اقتصاد وبلاتي. ايوا اسمع، انت باش تعرف راسك انت كتخسر راسك براسك. انت سيرتو ما جبتش عليها الان، ما جبتش عليها. ها هو كيترعد الشباب، ها هو شهدوا عليه، ها هو كيترعد. على بالك انا وراني، على بالك وراني شعر climatiseur متكسب في بلاصتي مشي. ها هو كيترعد، ها هو كيترعد الشباب، ها هو. انا في بلاصتي. لا كنا كنتكلموا في نقطة الشهداء، نقز هو نقطة الصحراء المغربية، من بعد نقز لسبتة ومليلية. وسيدي حنا ما حاربناش، انا ما حاربتش، انا سميتي المملكة المغربية. ملي كيبغيو يعرفوا بيا كيقولوا مملكة التاريخ. منين انت؟ انا من المغرب. المغرب ما معروفش بمليون ونصف المليون شاهد، انت اللي معروف بالشهداء. انا كنقول لك امام الناس انت عبارة عن اكذوبه، انت عبارة عن بالون، عن نفاخه. انا عايش في بلادي، انا مانيش عايش في l'auto، انا عايش في بلادي، انا في بدارنا شعل climatiseur ومتكسل. انت اللي راك كاتلك. وانا خايب، انا خايب، انا ما مزيان، انا عايش في l'auto، انا مسترزق، انا في جميع العبر وانت الجزائر مليون ونصف. علاش كذبتوا على الناس؟ علاش كذبتوا على الناس؟ علاش روجتوا بانكم مظلومين وروجتوا بان الجزائريين ماتوا كاملين بينما الفرنسيين بريئون من دمائكم؟ الياس الياس، علاش بغيتوا تقتلوا الجزائريين كاملين؟ لمصلحة من؟ لمصلحة من؟ اسمعني، غادي نعطيك واحد الوصايا خويا. اسمعني الياس، والله من قلبي. شوف، من تجي الاخت مليكة نقولها على البليدي، قولها البليدي راه مسلم عليك، نبلغ لك السلام. صافي خويا، هي هبطني على بالي. وعلى داك الشيء كنقول لكم انتم فعلا بلد ال 45 مليون شهيد، لا تستطيعون الدفاع عن بلدكم ولا عن اجدادكم ولا عن تاريخكم. ليست فيكم الشرف ولا المروءة ولا الكرامة ولا الرجولة باش تواجهوا الفكر بالفكر. نطلعك اللعنة وكنقول لك انا كاذب. اضرب فيه، خليتيني انا ونقزتي عند الملكه، خليتيني انا ومشيتي عندي. انت ما مزيانش يا الياس. اودي انا ما مزيانش، انا راه خايب يا ودي. عييت نقول لكم تصدقنا باعراضنا لله سبحانه وتعالى. شتي الاعراض ديالنا هادو حيدناهم، حيدناهم غابتلو. انا راه نساعدك، انا قبل ما تطلع معايا انا نقول لك انا خايب. سير قرا، سير راجع. انا بغيتكم غدا تخرجوا مظاهرات في الجزائر، طالبوا الرئيس ديالكم عبد المجيد تبون، pardon، فخامة الرئيس عبد المجيد تبون، تقولوا ليه بغينا احصاء للشهداء. راه تعطلتي، المواشي حصيتيهم والشهداء ما حصيتيهمش، وهذا ضرب في السيادة الجزائرية. نعود أدراجنا. تأبط يتأبط. يا الياس، السلام عليكم الاخوان كاملين، تحياتي اخي، تحياتي لكل الجميع. الله يعزك، الله يعزك حبيبي، مرحبا. مرحبا مرحبا اخي. والله الا نورتيني حبيبي. اللي في عمرك. تحياتي الاخوان اللي في التعاليق، حياكم الله جميعا. الياس قبيلة سمعتك قلت باللي عهد الشهداء ولا، ماذا بيك تفهمنا هذه الكلمة تاع عهد الشهداء ولا؟ نعم. فهمنا هذه المعنى تاع عهد الشهداء ولا؟ عهد الشهداء؟ واه. كيفاش عهد الشهداء أستاذ؟ قبيلة ملي كانت تناقش فيك واحد الأخت، هذه ما بقاش عهد الشهداء، هذا عهد الشهداء ولا زعما مضى. أصبحنا فيه الآن. صحيح. واش تقصد بها؟ كنقصد بأن الناس اللي مازال اليوم كيبكيو على الشهداء ديالهم وكيروجوا بأنهم كانوا عبارة عن ضحايا، خصهم يفيقوا معنا ويركزوا معنا ويتكلموا لا، على لا. دابا ويصارحوا لا، الناس. راك تصحح في نفسك الآن، راك تصحح في نفسك. لا، ما كنصححش في نفسي. لا، انا راك تصحح في كنقول نفسك. وجب عليكم ان تحاسبوا الناس، ان تعرفوا العرب بانكم لا. وتصنت لي أنت راك- تسالي الهضرة ديالي. انا راه ما عنديش حريق الراس، انا بزاف ملي نسالي كلامي جاوبني. تصنت لي. حنا كنطالبوا منكم انك تصارحوا الدول الاسلامية والعربية والامازيغيه انكم كذبتم عليها بهادشي ديال 1.5 مليون شهيد، وتبداو تاريخ جديد وتعرفوا الجزائر وتعطيوها سميه من غير هذا الاسم الحقير هذا. ملي كنقولوا بلد اسم المليون الحقير. ونصف المليون اسم الحقير. نعم اسم حقير الحقير. لانه يحط اسمع، من اسمع، الجزائر. احترم نعم احترم يحط من اسلوبك، احترم الجزائر. اسلوبك، احترم يا اسلوبك. استاذ انا قلت احترم الشعب اللفظ الجزائري. اللفظ. احترم الشعب، شوف، انتم الشعب من الجزائري تحطون كله من أصبح عدو الجزائر، للمغرب. لست انا يا استاذ، ماشي انا. انت كيف تسمي أنتم. الشعب، كيف تسمى اسلوب الحقير؟ انتم من تنقصون من الجزائر غادي نجاوبك حينما على الشهداء. تدعون انا غادي بان نجاوبك على فرنسا هذا قتل. الشهداء. دقيقة انا غادي دقيقة. نجاوبك على سي، انا دقيقة. غادي نجاوبك، انا غادي دقيقة. نجاوبك. دقيقة دقيقه. حينما ما تخافش، تدعون ما غاديش ما غنخافش، غادي ما نجاوب. غنخافش. غتصنت. حينما تدعون بان الجزائر، اسمع ما تقاطعنيش لان ما عنديش انا تسع الخاطر. حينما تدعون بان فرنسا قتلت 1.5 مليون شهيد تحطون من قدر الجزائر، فانتم من تضربون في العمق الجزائري، انتم اللي كتضربوا في كملت التاريخ سي، كملت الجزائري. سي، ماشي. سي، راك تعاود تكرر في نفس الكلام. سالي، اسمعني دروك وما سالي. تقاطعنيش، اسمعني يلا. دروك وما تقاطعنيش، دير ال mute وما تقاطعنيش. اسمع، اولا وقبل كل شيء، في كل بيت وفي كل اسره جزائرية اقل شيء يوجد شهيد واحد. كاذبون. اسكت، ما تقاطعنيش، اسكت. كما قلت لك كاذبون. نحترم نفسك. هذا اسلوب الخطاب، هذا هو اسلوب كاذبون. الحوار تاعكم، ما عندكمش هذا هو اسلوب دليل. الحوار تاعكم. أعطيني لا لا، هذا هو. دليل. نعطيك أعطيني الدليل، انا نعطيك في دليل. الدليل. اسكت اسكت، ما أعطيني تخليش الناس دليل. تتكلم، ما تخليش الناس وأعطينا تتكلم. انت دليل. انت ما أعطينا تخليش الناس دليل. تتكلم، parce que من تجي في أعطينا المعنى دليل. تبقى تكماسوا بالعاني، تستفزوا في الناس باش الناس تودروا لهم الافكار تاعهم. انتم تعاملوا الناس mute، تكماسوا تتصرفوا في الاكاذيب تاعكم، لا في الترهات تتعصب تاعكم. علينا يا اسكت، ماشي أستاذ. نتعصب. أعطينا انت دليل. راك تعصب فيا، ما تخلينيش نكمل. راني نعطيك في وأعطينا دليل. الدليل، راني نعطيك في يلا. الدليل. سمعوا اسمع لي. الدليل شوف تعريف يا الشهيد. مسلمون، اسمع لي. اسمعوا الدليل. اسمع لي، اسمع لي، اسمع لي. تعريف الشهيد، انتم عندما خرج الملك محمد السادس مؤخرا في خطابه الاخير وسمى محمد الخامس والحسن الثاني شهداء، كيف تعرفون الشهيد؟ هيا عرفني شنو هي. لا، ما عندناش لا لا شهداء. لا. جاوبني. لا انت لا لا، على جاوبني. العدد جاوبني. الحقيقي الخطاب ديالك. تاع الملك محمد السادس اللي اعتبر أنا اعتبر عندي. جده واعتبر بوه. ملي انت ما قادرش تجاوب على الجزائر، قول لي: خويا، انا اعترف بانهزامي التام على اثبات ان الجزائر فيها 1.5 مليون شهيد. نهب او ديك الساعة قول لي وانا بغيت نتكلم معك في واحد النقطه، ديك الساعة غنخليك وندوز معك للنقطة الثانيه. اما باش تدخل لي الشكلي في العكلي ما كايناش. جاوبني على سؤالي، ندوز معك القصة واحدة اخرى، ما عنديش المشكل. شي حاجة واحدة اخرى حبيبي، ما تحمقوناش فيها، عطيونا اللي كاين. شي حاجة من راسكم ما تزيدوهاش. يدور يدور الشباب، يدور يدور. يدور باش ما يطلعليش لينا الاسطح. خصنا نديرو ليه بحال ها بحال ها، ونديرو ليه ها، ونجيبو مواطن جزائري واحد اخر ونقولو ليه you welcome، you wel شكلي في الاكل يا المغرب، والله الا شكلي في الاكل يا حبيبي. الفرقة العلوية واللي درست دوكا تاريخ الشهداء. اييه، التاريخ ديال الشهداء ديالك. إيه، الفرقة العلوية اللي اغتصبت المغرب، ما شتاش؟ هاد الثالث ما قدرش الشباب يجاوب على الشهداء ديالو. انا لو كان جدي شهيد تلقاني دابا طالع معاك وما نخليكش تهضر، نقول لك صبار، دليل واحد، دليل جوج، دليل ثلاثة، دليل أربعة، دليل خمسة، دليل ستة. إيه يا بلاد الشهداء، يا انت ما قادرينش تجيب، ما قادرينش تعترفوا ولا تعرفوا بالبلاد ديالكم. لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته، تفضل. الياس، انت كنت عرفت وحدك، قلت بلاد الشهداء. وهذا اللفظ ديالكم. ما كاينش من هذا اللفظ نتاعنا. كنت على بالك بلي عندنا شهداء وكل دار فيها شهيد، صح؟ انا عارفكم باللي نتوما دابا 45 مليون شهيد. 45 مليون شهيد. في 45 مليون شهيد. انتم اليوم عبارة عن شهداء، والشهيد ماشي هو داك الانسان اللي كيموت، لا، كاين شحال من راقد فوق التراب. انتم بالنسبة لنا حنا كمواطنين وكاسلاميين كنشوفوكم الراقدون فوق التراب، يعني عايشين ميتين. عايشين ميتين، اه. ايوا bien sûr، ملي انت ما قادرش اصاحبي تدافع على راسك، ما قادرش اصاحبي تعرف بالثورة ديال اسمع اسمع، الحقيقة باينة والصح كاين وكل شيء كاين. على وين ندافع انا؟ ندافع انا على وين ندافع انا؟ ندافع الجزائر معروفه، اسمع، الجزائر معروفة internationale، فهمتني؟ ايوا ها انت دابا معروف international. هذه 1.5 مليون شهيد، هذه 1.5 مليون شهيد. يلا اعطيني دليل بانكم 1.5 مليون شهيد. إيه، كاين اكثر من 1.5 مليون شهيد، كاين اكثر من 1.5 مليون شهيد. إيه، 132 سنة فرنسا في الجزائر اخويا، هذا كان ما على بالكش. دابا 132 سنه، ال total ديالكم 1.5 مليون. ال total تاعنا 1.5 مليون. شحال؟ هذه داروها بالتقريب، فهمتني؟ كيفاش بالتقريب؟ واش كتكيلوا نتوما ولا شنو؟ كيفاش بالتقريب؟ نكيلو. فين هي المعطيات اللي بنيتوا عليها؟ المعطيات. هو bien sûr. انا نعطيك exemple صغير برك، فهمت؟ اييه. انا عندي ثلاث جدود شهداء، exemple صغير. انيس، قداش جدك شهيد؟ قدام واحد؟ كيفاش؟ زوج. زيد نعيط لك لواحد خلاف يجي. شنو هو؟ زيد نعيط لك صاحبي خلاف يجي، قدام شهيد عندهم. ودابا انا باش غنثق بكم بان جدكم مات شاهد ويكون انت شكون يعطاك المعلومة الغلطة هذه؟ ويكون باباك كذب عليك، ويكون باباك كذب عليك. بابا يكذب على بنوه؟ شنو المشكل؟ لا، يقول لك انا جدك راه مات شهيد وانت جدك مات في حادثه سير في عنابه. انا جدي انا لحقت عليه، انا جدي مات في عمره. اعطيني الرقم. لحقت عليه، هو اللي يحكي لنا بعد. اعطيني رقم مضبوط يمكن لنا الاستنادة عليه، اعطيني. فين نعطيك رقم انا بلديه، نعطيك رقم. علاش الدولة ديالك ما دايراش احصاء؟ علاش؟ ما دايرش احصاء، داير احصاء قاعد نهضروا علاش فيها هكا. حصاو برك هذه مليون ونص. لماذا الرئيس عبد المجيد تبون اهتم ارواح ارواح، اسمع، شوف شوف. لماذا الرئيس عبد المجيد، يا استاذ، لماذا في كل ولايه. هي لماذا الرئيس عبد المجيد تبون اعطى الاولوية لاحصاء الاكباش قبل احصاء الشهداء؟ علاش ما كتهتموش بالشهداء؟ علاش؟ شكون قال لك ما نهتموش بالشهداء؟ هذا انت عايش معنا تا. لماذا لم تحصوهم؟ فين هو التكريم ديال الابناء ديالهم؟ اسمع اسمع، ما تربحش عيب الناس، اسمع، ما تربحش عيب الناس بالكلام وال live تاعك، فاهم؟ والله لا اربح عيبكم، بالعكس. لا لا، انا ما تربحش العيب، بارك الله فيك، هذا عيب. انا باغيكم تطالبوا بحقوقكم. هادو الناس، اسمع، هادو الناس شهدوا في سبيل الوطن، راهم تحت التراب. يا ودي رحمه الله عليك، اللهم بلاتي، اللهم ارحمهم، اللهم أسكنهم فسيح جناتك، اللهم اجعل قبرهم روضا من رياض الجنة. وأنا ما كنقولش ما ماتوش، ماتوا. وشحال؟ واش 100، واش 200، واش 300، واش 450، واش 15، شحال؟ كتكذبوا على المسلمين، كتقولوا لهم حنا بلد الشهداء. فينا هو الرقم؟ بنات، ارواح نعطيك الرقم، ارواح انا ندورك. انا يلا، انا كنتصنت لك، عطيني الرقم. انا نحوس بك، شوف، نحوس بك من ولاية لولايه، قول ايه. يا ودي مادام انت غتحوس بيا، علاش الشهيد وحسب انت، هز ورقة. يا ودي علاش عبد ونديك المقام وشوف الشهيد فلان، الشهيد فلان، الشهيد فلان، الشهيد فلان، نزيد ديك المقام الثاني. انا انت دير الاحصائيات وحدك. واخا، علاش السيد عبد المجيد تبون، ايوا تصنت، ايوا تصنت، علاش السيد عبد المجيد تبون حرك درون على قدو وطار في السماء وحسب الماعز وحسب الابقار وما حركش كل واحد في ولاية يحسب ليه عدد الشهداء وتكتبوها لينا؟ لماذا؟ انا نكتب لك انت، ونكتب لك ونحرر لك الشهداء. يا ودي كتبوا للعالم، عرفوا للعالم. نكتب للعالم، حنا معروفين بلا ما نكتب للعالم. يا ودي خرجوا احتجوا على الرئيس ديالكم، قولوا لهم ان شهداءنا افضل من الغلمان والبقر. يا لا نحتاج على الرئيس تاعي، انت الله ربي يهديك، اش دخلني في الرئيس انا؟ واش الرئيس ديالك ماشي هو اللي حاكم؟ اجي، واش الرئيس ديالك ماشي هو اللي حاكمك؟ Bien sûr الرئيس تاعي اللي حاكمني، شكون اللي حاكمني؟ انت شكون اللي كيقضي لك الحوائج ديالك في البلاد ديالك؟ شكون؟ باين رئيس الجمهورية، باين هذه. ايوا باش تحمر وجهك قدام الياس، سال عنده قول ليه: يا سعادة الرئيس، إن المغاربة يطعنون في الرقم الذي نصرح به في الشهداء. كنقولوا لهم والله المغاربة والله ما يطعنوا في الرقم اللي راك تصرح به انت اللي راك تطعن درك. وانا مغربي. انت اللي راك تطعن الياس اخويا. انا مغربي، انا مغربي، انا مغربي. انت ما تمثلش المغرب بكل، انت تمثل نفسك تا. انا امثل نفسي وانا مغربي، فاقول لك انا كمغربي اطعن في ذلك. علاش تجيب معلومة غلطه تكذب على الناس بالله؟ واخا حبيبي، يلا قول لي شحال العدد ديال الشهداء ديالكم؟ يلا قول لي شحال. يلا شحال، يلا احنا معاكم، يلا شحال. اهبط اسامه، اهبط اسامه، اهبط اهبط اسامه، اهبط. مصطفى انا هبط قاعد فوق ظهرك اخويا. الليلة الليلة الياس راح نقول لك نيكم، راح نقول لك نيكم. رجعنا شوفوا الجزائريين، كالميو اللعب، كالميو اللعب، صنتوا لي مزيان. الموضوع ما كيستحقش الاعصاب والنرفزه، ما كيستحقش منكم كل هذا التفاعل هذا وهذا. بالعكس، relax relax relax. شحال ما كلميتي راسك شحال ما راك مزيان. عرف انا راه ما نطرحش موضوع من غير الا كانت عليه علامة تعجب كبيرة وكانت عليه اسئلة بزاف. انا راه ما نطرحوش من فراغ. الحاجة الثانية، الموضوع اللي طرح عليك دابا، الموضوع اللي طرح عليك دابا ماشي موضوع كنضرب فيك. انت كتظن بانني انا كنضرب فيك، انا ما كنضربش فيك، بالعكس انا كنعطيك قيمة في بلادك، انا كنعطيك قيمة في بلادك. انا كنبغي نبين بان الجزائري باقي مازال النفس طالعه هابطة فيه، ماشي حشومه. البلاد اللي تمشي ليها يعايروك بان انت بلد الشهداء وانت غادي مدرب وفرحان، هما كيعايروك. ملي كيجي الفرنسي وكيقول لك بلد المليون ونصف المليون شهيد، راه كيعايرك البوهالي، كيعاير اجدادك. ملي كيجي الميريكاني كيقول لك بلد الشهداء راه كيعايرك. ملي كيجي المصري كيقول لك بلد الشهداء كيعايرك. فيق فيق، انت خصك تسمى بلد البترول، بلد الغاز، بلد الحرية، بلد العزة، بلد الكرامة، ها انت شنو خصك تسمى؟ وانت النظام ديالك كيقزمك بطريقة غير مباشرة وانت فاحل فمك. تاريخ، والتاريخ انت ما عندكش التاريخ، انت ما عندكش. لو كان عندك التاريخ نقولوا بعدا تغطى فيه. انت ما عندك لا تاريخ، وزايدينها لك بلا داك بلا تاريخ طابع ديال الشهداء. فين ما مشيتي اجدادك ماتوا، فين ما مشيتي اجدادك حقروهم، فين ما مشيتي اجدادك فين غادي؟ النظام ديالك داير لك عصبة على عينيك اصاحبي ومقودك، وانت غادي في طريق وحده. انا ماشي ضدكم، انا راه معاكم. حنا بغينا الجزائر، وهذا الشعب الجزائري بلاص ما يبقى كيعايروا فيه الدول. بغيناكم تفتخروا، بغيناكم تجيو لعنا ونمشيو نتلاقاو شي جلسه عائلية، والتونسي يقول انا قرطاج الحضارة، الاخر يقول انا فاس الحضارة، الاخر يقول انا القاهرة، انا الفراعنة. تقولش انا الشهداء غنتبهدل. انا الا كنت جالس حداكم في الطبلة غنمرق نمرق. الناس كتعرف بالتاريخ وبالحضارات، وانت انا الشهداء، وكتفتح في صدرك انا الشهداء، يعني انا القتلى، انا اللي مت. لا لا، زير زير، انا راه معاك ماشي ضدك، انا معاك ماشي ضدك. خليونا نبدلو الواقع المر صاحبي، خليونا نبدلوه يدا في يد باش نبدلو هذا الواقع المر. انا اللي غادي نضغط لكم على الرئيس عبد المجيد تبون باش يدير لكم احصاء للشهداء، عقلوا عليها. انا اللي غنضغط عليه، وانا اللي غادي نخليه في العهده الثانية ديالو اول حاجة يديرها يبدا باحصاء الشهداء. من دابا الفوق جميع المؤثرين كل ما نتلاقى شي واحد غنطرح عليه هذا الموضوع هذا باش تعمم. رئيسكم انا اللي غنخدمو لكم مادام نتوما ما فيكمش الفايدة. النساء الجزائرية تاج فوق راسي، نعرف بان هناك تقصير من الرجل الجزائري، ولكن عادي، انا غادي نحرك فيهم شي حاجة، انا غادي نخليهم يتحركوا. والخطا اللي دار في الاول حنا اللي غنصلحوه. زيروا معانا، زيروا معانا، شوفوني شعدو ديالكم. انا راه صديق اصاحبي، صديق صديق والله الا صادق، كنحبكم.